بأبي السلام عليكم. كنشكركم بعدا أول حاجة بزاف على التفاعل ديالكم، وأهم حاجة حبابي هي توصلوا لي لقناة 1000 abonnés، مبقى ليا والو باش نوصل ليها، وما تنساوش ديروا لي اكبر عدد ديال les commentaires. المهم نكملوا القصة ديالنا. من بعد ما جرت عليا الدار الحنين الرحيم، خرجت للزنقه في الليل، هو تلاقاني واحد الحساس قال لي بنيتي اش كديري هنايا؟ قلت له عمي راه جرات عليا ماما من الدار. وقال لي علاش؟ قلت له ما نقدرش نعاود دابا، باغا فين نبات. قال لي الصراحة بنتي غادي ندخلك عندي لهنايا وجلسي ارتاحي في هاد الكريطه، انا راه عندي مرا وعندي وليدات وما يمكنليش ندخلك عندي للدار. قال لي هانتي لبسي عليك هاد الجاكيط راه كاين البرد. شديت ديك الجاكيطه ولبستها، صراحة كان البرد بزاف وعييت وكان فيا الموت النعاس. واحد شوية وانا جالسة محشيه في ديك الكاريطه، توقف واحد السيد بالطوموبيل، مشى عندو داك العساس بدا كيهضر معاه. واحد شوية هو يعيط لداك العساس، ابنتي ابنتي اجي نهضر معاك. مشيت عندهم قال لي شوفي راه قلت لك فين تباتي، هاد السيد راه عنده الدار كبيرة وغادي بيتك معاه في الدار، وهاد السيد ولد الناس وغيتهلا فيك وغادي شي اتيك، هو غيدير فيك غير خير وغادي يصيفطك خدام بحالاتك. انايا بقيت مترددة، كنت عندك يمشي يدير ليا شي حاجة، ولكن ملي كنشوف داك الشاب تلقاه شاب وسيم وجميل صراحة عجبني، ولكن دار واحد الخاتم في يديه ديال الزواج واقيلا، قلت واقيلا راه مزوج، راه غادي يمشي يدخلني على مرجو وغادي نجلس معاهم منها نرتاح. صافي ركبت معاه في الطوموبيل، طلعنا مدينة غاديين. شوية بدا تيهضر معايا، من خلال الهضرة ديالو بين شاب قاري وفاهم الحياة كيفاش دايرة، وعجبتني الصراحة العقلية ديالو. واحد شوية كندخلو في واحد الجهة فيها غير الفيلات، ودوك الفيلات اللي تيكونو غاليين، وهو اصلا عنده واحد السيارة جميلة وباينه غالية في الثمن ديالها. انا الصراحة بديت تنطيح فيه. شوية وصلنا للدار، دخلنا وراني البيت اللي غنتكا فيه. الدار عنده كبيرة وغزاله، البيت اللي غنرتاح فيه انايا فيه وسط الدوش. قال لي هانتي بغيتي تدوشي ها هما دوشي خدي راحتك ما كاينش اللي يهضر معاك. فعلا سديت عليا الباب، دخلت بغيت ندوش وانا ننسى بانه ما عنديش الفوطه في البيت. رجعت عنده باش نقول له عطيني الفوطه، قلت عليه ما جاوبنيش. حليت الباب ديال البيت ديالو، هو كيبان ليا خاوي. مشيت جيت للدوش باش نشوف واش كاين تمايا، هو يبان ليا ما لابس حتى حاجة. ديك اللحظة ما عرفتش واش نتصدم ولا شنو ندير ولا نهرب. انا من الداخل عجبني الحال وشريت فيا الحرارة. مشيت نجري للبيت، تكيت في الناموسيه وبديت مغمضه عيني وكنتفكر واقف ما لابس حتى شي حاجة. بديت تنقيس بالزولتي اليمنية وتنعصر فيها مزيان. شوية بديت تنهبط يدي لتحت وبديت تنحشي في صباعي وانا نترفع. شوية تنسمع الدقان وانا مع مرفوعة ما ديت ما جبت، حتى كيحل عليا الباب وتلقاني حاجة يدي تمايا. زربت وحيت يدي ولكن حسيت بها قبيه. جا هو داز حدايا بال peignoir بعد ما سالا الدوش، هو بدا تيهضر معايا، تنحس بيه بحال بغا يتقرب ليا. بدا تيعاود ليا بني كان صغير كان كيلعب واحد الرياضة ديال الكونغ فو وكيعرف كيفاش يتدابز. قال لي واش بغيتي نعلمك كيفاش تحامي على راسك؟ قلت له واخا علمني. وقف حدايا قال لي وقفي، وقفت. بغى يطيحني، زلق وطاح فوق مني. ملي طاح فوق مني حسيت بحال ديالو واقف وشي direct في ديالي. حس بيا وحسيت بيه ودينا تنضحكو بلا كيشوف ليا في عيني شوية وبغى يبوسني. ما تشيقش راسي ملي باسني، حسيت بالعافية شعلة فيا من الداخل. نضنا وبدينا تنضحكو. وتكينا في الناموسيه وبدا يلعب ليا في شعري. شوية بدا يهبط يديه لتحت، بدات كتفلي بزاز وتيعصر فيهم. شوية ويحشي يديه من تحت سروالي وبدا يكاس ليا في ديالي. داك النهار عمري غنساه. تحشيت من تحتو انايا وبديت نبوسو من هضبة، هو يتحشي حدايا في الناموسيه وبدا عليا سخفني. في الاخر ويجيبو ليا لوجي ولا بساسلي. دخلنا انا وياه للدوش، كملنا الماتش الثاني تمايا، حنا كندوشو وكنتباوسو، وفي نفس الوقت يحشي فيا ترضاخ وانا تنغوت وتيقول لي زيدي غوتي حتى واحد ما غادي يسمعنا. واحد شوية قال لي دوري، انا درت تحبني غنبدلو ال position، وهو بغى يحشيه ليا من اللور. قلت له لا ما تحشيش من اللور، انا ما تيعجبنيش نديرو شمباه. قال لي لا انا كيعجبني وغادي نحشيه لك من اللور. قلت له لا ما بغيتش، هو يشدني من شعري ويضرب لي راسي مع الحيط، وحتى حنيت وبدا يحشي فيا من اللور وانا تنغوت وهو تيضربني في كرمتي تيقول لي سكتي وتيشدني من بجازي تيبرك عليهم مزيان. في الاول انا كنت باغا يدير معايا من القدام، ولكن من اللور ما بغيتش، بحال شدني واغتصبني من اللور. من تمايا بلي عنده واحد ال fantasme ان يشدني شي واحد بالسيف وبدا يبرك عليا تا للداخل. انا تنغوت تنقول لا ما نديرش معاك من اللور، وهو تيزيد يتعصب وتيزيد يشدني ويشدني من شعري ويبرك عليا، وفي نفس الوقت انا عجبني الحال. من تمايا وليت تنموت على شي حاجة سميتها يشدني شي واحد ويدير فيا داكشي بالسيف عليا، كنموت عليه بحال هكا. سالينا انا وياه وبينت له ما عجبنيش الحال، ولكن انا في نفس الوقت عجبني الحال. قلت له صافي ما تنعسش حدايا، خليني نعس بوحدي، سير بحالك لبيتك. قال لي لا راه عشقتك وعجبتيني، داكشي علاش درت معاك هكاك. قلت له صافي ماشي مشكل، اجي تكا حدايا. تكا ليا على صدري ونعسنا. في الصباح غادي نوض، ما كنحل عيني تيبان ليا ناعس حدايا. هو الصراحة كان زوين بزاف. طلبت له واحد البوسه، واحد شوية تنقيس بيدي في ديالو تلقاه هلاوي. مشيت بديت تنبوس فيه، هو يعجبني المذاق ديالو. واحد شوية بديت نلحسو، هو يفيق بدا تيضحك وعجبو الحال. هو يشدني من شعري ويحشي ليا كامل فمي، بديت تنلحسو له شي 10 ديال الدقايق. شوية هو يجيبو ليا فمي لداخل. مذاق ديالو شحال زوين، عجبني بزاف. من هنا فطرنا. واحد شوية هو يقول لي واحد الخبر اللي غادي يدمر لي حياتي كاملة. هنا غنحبسو القصة. الجزء الثالث غادي تعرفوا بزاف ديال الحوايج وقعوا ليا، وغادي نتبدل ديال بصح.